السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعي قناة سعيد العبيوي ولا قناة سلسلة لقاء مع الموجه. مرحبا بكم في شرح مصور جديد. صراحة الوحدات دابا ديال الليل هادي وكنت بيت الناس، ولكن كانوا أسئلة اللي برسطوني وقالوا لي بغاو شرح حول كيفية تسجيل في الكلية متعددة التخصصات ديال خريبكا. كما كتعرفوا بان هاد الكليه فهي تابعه لجامعه السلطان مولاي سليمان اللي كاينه في بني ملال، وممكن لكم انكم نتوما كطلبه ديال مدينه خريبكا انكم تسجلوا في هاد الكليه متعدده التخصصات. دونك غادي نتعرفوا على الطريقه ديال التسجيل، وكذلك الروافد ديال هاد الكليه، وكذلك الوثائق اللي خصكم ضروري انكم تجيبوهم، وحوايج اضافيه اللي ممكن انكم تعرفوهم. ما تنساوش انكم تابوناو في لاشين وتنضموا لنا. ومشينا نوصلوا 36 الف ابوني، وكذلك كاين مجموعه ديال الشروحات المصوره اللي ممكن انكم تتابعوها. دونك اصدقائي كنمشيو للموقع ديال الكليه متعدده التخصصات ديال خريبكا. غادي نحط لكم لو لين ولا الرابط ديالو في الديسكريبشن ديال لا فيديو. دونك هنا مجموعه ديال الاعلانات. حنا اللي كيهمنا هو كنمشيو لهذا انسكريبسيون 2021 2022 وكذلك بري انسكريبسيون دي باشولي 2021. كنكليكيو على هاد لانونس باش نمشيو ليتاب ولا لا باج سويفونت. كما كتشوف معايا هنا لا بروميير باج اللي هي مهمه وضروريه، وهي انك دير ولا تكليكي على هاد كومونسي. ملي كنكليكيو على كومونسي فكيعطيونا بزاف ديال لي كونديسيون دادميسيون. تيقول لك بعدا خصك تكون حاصل على شهاده البكالوريا ولا شي ديبلوم كيعادل هذا الشهاده ديال البكالوريا، وتكون من احدى الروافد ولا الاقاليم التاليه: مدينه خريبكا، عندنا كذلك الفقيه بن صالح، عندنا كذلك خنيفره، عندنا برشيد، وعندنا سطات. هادو هما اللي عندهم الحق انهم يتسجلوا في هذه الكليه متعدده التخصصات ديال خريبكا. كذلك خصك تسجل في لا بلاتفورم اللي خاصه بالتسجيل القبلي. كتكليكي هنا باش انك تجي ديريكتومون لهنا، وهنا انا ما عنديش كود مسار باش اني نكمل التسجيل، حيت ما تابعش انا المدينه خريبكا ولا ما تابعش لسطات ولا برشيد. دونك انا تابع لمدينه زاكورا بجهه درعا تافيلات، دونك ما يمكنش لي اني نكمل. دونك نتوما غديروا كود المسار ديالكم هنا، غديروا تاريخ الازدياد، غديروا السنه هنا تيري ديال 6 الشهر وكذلك اليوم، وكديروا اوثنتيفيكاسيون. ومن بعد غتكملوا دوك لي زيتاب الاخرين، غتدخلوا المعلومات الشخصيه ديالكم وغتدخلوا داكشي اللي هما طالبينه منكم. تيقول لك بانه après avoir rempli tous les champs, vous devez vérifier toutes les informations que vous avez fournies et valider pour pouvoir enregistrer votre fiche de préinscription. تيقول لك المرجو التاكد من صحه المعلومات التي يتم ادخالها ولا اللي قمتوا بالادخال ديالها قبل ما ديروا فاليدي وقبل ما ديروا انغوجيستري داك لا فيش ديال لا بري انسكريبسيون، حيت من بعد كتامبريميوه وكتزيدوه مع الوراق ديال التسجيل. بعد ذلك اصدقائي ملي كتكملوا هنا فكنجيو دابا للدوسي دانسكريبسيون ولا الملف ديال التسجيل. اشنو هما اهم الوثائق المطلوبه باش اني نتسجل؟ كما كتعرفوا فاي كليه فهي كتطلب لكم البكالوريا الاصليه ديالكم، بالاضافه كذلك الى مجموعه ديال النسخ. لكليه متعدده التخصصات ديال خريبكا فهي كتطلب فقط 4 نسخ من شهاده البكالوريا غير مصادق عليها. هما ما دايرينش هنا مصادق عليها ولا ماشي مصادق عليها. دونك نتوما 4 نسخ، حاولوا انكم ديروا 10، ديروا 5 مصادقه عليها تمشيو تجلسوهم في المقاطعه، و5 اللي بقاو انكم ديروا منهم 4 وتخليو واحد فوتوكوبي خاوي هكاك وتخليوه عندكم. كذلك 3 صور شمسيه، وديما تنقول لكم بان التصاور خصهم ديما يكونوا بحال ديال لاكارت ناسيونال، ما تكونش مصور في جرده ولا تمشي لشي حديقه وتصور فيها، ولا تمشي للسينما وتصور في شي كرسي تما وتلقى دوك الكراسي رطبين وتبغي دير شي تصويره. ديما ملي كنبغيو نمشيو لشي حاجه ديال المؤسساتيه فديما كنديروا تصويره اما تكون بحال ديال الباسبور ولا تكون بحال ديال لاكارت ناسيونال، حيت ان فوا دير شي تصويره
بحال مصور شي جرده ولا شي حاجه، راه اوتوماتيكمون ملي تمشي عند مصلحه الشؤون الطلابيه باش انك تحط الدوسي ديالك، فغادي يردوك تيقول لك سير وليدي بدل ديك التصويره عاد تجي انك تكمل التسجيل ديالك. كذلك عندنا هنا اكستري دو نيسونس، يعني عقد الازدياد، حتى هو خصك تجيبو، ولا نسخه كامله، المهم شي حاجه بحال هكا، اما عقد الازدياد ولا نسخه كامله لرسم الولاده. وكذلك 4 نسخ ولا 4 ديال لي فوتوكوبي ديال لاكارت ناسيونال ديالك. وكذلك هنا اخر حاجه هي الفيش دو برينسكريبسيون اون ليني سيني، يعني ملي كتخرج هذيك لافيش دو برينسكريبسيون اللي ديجا هضرت عليها ملي كنهضر معكم، ف خصك تخرجها وتسني فيها، وغادي تلقى فيها الرونديفو ديالك. حاجه اخرى بغيت نقولها لكم، بان اخر اجل في التسجيل هو اليوم، يعني اليوم اخر اجل باش انكم تسجلوا في لا بلاتفورم ديال التسجيل القبلي. وكذلك انكم تمشيو تحطوا الدوسي ديالكم ابتداء من شهر 1 في شهر 9، من 1 في شهر 9، وهما دايرين هاد المده من 1 حتى 9 في شهر 9. هذه هي المده باش انكم تحطوا الملفات ديال التسجيل ديالكم. ويرجى كذلك انكم تشوفوا داك الرونديفو ولا الموعد ديال التسجيل وتحترموه، اللي كاين بطبيعه الحال كاين في هذاك الوصل ديال التسجيل. تنتمنى باش انني نكون قربت منكم الصوره وعطيتكم معلومات اضافيه بخصوص طريقه التسجيل في الكليه متعدده التخصص ديال خريبكا، ونبغيو ان شاء الله تعالى ان نمشيو لمدينه اخرى باش نقربوا منكم الصوره ونتعرفوا على اشياء اخرى. الا ما كنجاوب على لي كومونتير فانا كنجاوب على لي كومونتير في بهذه الشروحات المصوره. تحياتي اليكم اصدقائي، نتلاقاو في شرح مصور جديد ان شاء الله.